مرحبا أصدقائي، مازالين مع بداياتنا في الموديول ديال لونتربريز اي سون انفيرونمون. اليوم غنشوفوا مع بداياتنا لا كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز. الوغ لا كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز يعني التصنيف ديال المقاولات. غنبداو بلا كلاسيفيكاسيون جوريديك، دونك تصنيف حسب الطبيعه القانونيه ديال المقاوله. حنا كنا شفنا مع بعضياتنا لا كلاسيفيكاسيون جوريديك ولا كلاسيفيكاسيون سولون لا تاي، يعني الحجم ديال هذيك المقاوله، واش صغيره واش متوسطه واش كبيره، و لا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك. لا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك فيها بزاف د الحوايج، يعني حسب القطاع، حسب التخصص ديالها، حسب يعني شنو كدير هاد لونتربريز. دونك لا كلاسيفيكاسيون جوريديك يعني التصنيف حسب الصيغه القانونيه ديال المقاولات. دونك لي زونتربريز كينقسموا لجوج ديال الاقسام كبار قانونيا. كاينين دي زونتربريز بريفي و دي زونتربريز دو سيكتور بوبليك. لي زونتربريز بريفي هما هذوك المقاولات اللي كتكون خاصه، و لي زونتربريز دو سيكتور بوبليك هما المقاولات العموميه، يعني اللي كتكون تابعه للدوله. كيفاش كنعرفوا هادي اونتربريز بريفي وهادي اونتربريز دو سيكتور بوبليك؟ لي زونتربريز بريفي المقاولات الخاصه هما هادوك المقاولات اللي كيكون راس المال ديالها تابع لواحد الانسان بحالي بحالكم، بحال اي واحد عنده الفلوس بزاف، كيمشي كيستثمر وكيدير واحد العمل، واحد البيزنس، وكيبدا خدام، كيبيع ويشتري في شي حاجه، ولا كيصنع شي برودوي ويبيعو في السوق، ولا كيدير واحد السيرفيس. المهم هذيك لونتربريز كتكون بريفي، ديالو هو راس المال، كابيتال ديالو هو اللي كيسير هذيك الشركه لراسو. علاقته بالدوله غير في اطار انه كيخلص الضريبه في الاخر ديال العام الا كان مفروض عليه الضريبه بيان سور. اما لي زونتربريز المقاولات ديال السيكتور بوبليك كنعرفوهم بانهم هذيك الميزانيه اللي كتخرج لهم من عند الدوله، كتخرج في لا لوا دو فينونس، القانون الماليه اللي كيخرج كل عام، كيخرج ميزانيه لكل يعني مقاوله عموميه، وراس المال ديالها كيكون تابع ديال الدوله. الدوله هي اللي كتساهم في هذيك الشركه. راس المال ديال هذيك الشركه كيكون تابع للدوله، وطبعا التسيير ولا جيستيون ديال هذيك الشركه كيكونوا ممثلين ديال الوزارات، كيكونوا موظفون سامون تابعين للدوله، طبعا حسب القطاع اللي كتخدم فيه هذيك الشركه. بحال مثلا لونسيف هي واحد الشركه ديال المكتب الوطني للسكك الحديديه تابع للدوله. هو مقاوله كيربح، كيبيع لنا واحد السيرفيس ديال الترونسبور وكيربح من وراه، خدامين بخير. الدوله في الاجتماعات وفي المسائل وفي المناسبات كتصيفط الممثلين ديالها اللي تابعين للوزارات، النقل والتجهيز اللي تابعين. المهم حيت هي كتخدم في مجموعه من في لوطيلغي، كتخدم في لا ريستوراسيون، كتخدم في السكك النقل، في الترونسبور. دونك كيكونوا ناس تابعين للدوله، ولكن هذا ما كيعنيش ان كاع هذوك الناس اللي خدامين في لونسيف راهم في الدوله. دونك المهم كاين هنا بزاف ما يتقال في هذا السوجي هذا، سيرتو ان هاد الناس اللي كيحضروا في لي ريونيون كياخذوا دي جوتون دو بريزونس، يعني واحد المقابل مالي على الحضور ديالهم في هذيك الاجتماعات الى غير ذلك. هذاك المقابل خاصو يمشي للدوله والميزانيه ديال الدوله، من عند لو ان سي اف يمشي للدوله ويدخل الميزانيه ديال الدوله. الوغ هذوك الناس كياخذوهم وكياخذوا داك الشيء. المهم هذيك مواضيع خاصه. دونك طبعا الدوله هاد لي زونتربريز بوبليك ما خاصها الدوله كتحاول تحافظ على انهم يبقاو يربحوا، انهم ما يخسروش. وبعض المرات الى بان ليها بان هاد الدوله ما بقاتش قادره على هاد الشركه، يمكن لها تبيعها لواحد الاشخاص اخرين، وبالتالي كتولي يعني الخوصصه، كندخلوا في لا بريفاتيزاسيون. هذيك الشركه ما كتبقاش بيبليك وكتولي بريفي.
او لا ان الشركه هي عموميه ولكن كتفتح المجال اشخاص بحالي وبحالكم والناس اللي عندهم فلوس او لا شركات اخرى انهم يدخلوا شركه مع هذيك الشركه واخا الدوله. ملي كيدخلوا اشخاص اخرين شركه في الكابيتال كيولي داك الكابيتال فيه الدوله شاده شويه من داك راس المال وناس اخرين شادين شويه من داك راس المال. هنا كتولي كتسمى اونتربريز سيمي بيبليك، مقاوله يعني شبه عموميه، ماشي عموميه، شبه عموميه، لان كيكونوا فيها ناس تابعين يعني شركات اخرين او لا ناس خاصين كيحطوا راس المال ديالهم والتسيير ديالهم، وجزء تابع للدوله تسيير وفي راس المال. دونك قلنا لي زونتربريز دو سيكتور بوبليك، كاين لي زونتربريز بوبليك يعني اللي شادين الدوله شاده كلشي راس المال والتسيير. اونتربريز سيمي بوبليك كنشاركوا مع ناس اخرين باش نشجعوهم باش نزيدوا بهذيك الشركه لقدام وباش نشجعوا حتى الاقتصاد ولا انفستيسمون، وكيكون هنا التسيير وراس المال ما بين ناس اخرين. دونك وكاين لي زونتربريز بريفي كما قلنا اللي كيكون شخص بريفي شاد راس المال وكيسير واحد الشركه في منأى عن الدوله بشكل مستقل طبعا عن الدوله، كيكون هو اللي كياخذ لي ديسيزيون وهو اللي كيتعامل. دونك هذوك لي زونتربريز بحال هاد لي زونتربريز يعني بريفي. كاين عندنا لي زونتربريز انديفيدويل، لي زونتربريز sociétaires و d'autres types d'entreprises. دونك هذيك المقاولات الخاصة اشنو فيها لي زونتربريز انديفيدويل يعني مقاولة يعني فردية، يعني كيكون مقاول عندنا ذاتي، كيكون عندنا في هاد لونتربريز انديفيدويل كيكون عندنا مالك واحد لهاديك الشركة، كيكون الباترون ولا المعلم كيف كنقولوا حنايا بالدارجة ديالنا هو اللي عنده ديك الشركة، مول الباتيسري نجار خراز خياط، هذيك كتسمى اونتربريز انديفيدويل. وحتى هذوك لي بروفيسيون ليبرال المهن الحره، محامي عنده كابيني ديالو راسو، طبيب، ميدسان يعني. دونك كيكون عندنا مالك واحد هو الباترون وكيسير هذيك الشركه. وكاين عندنا لي زونتربريز سوسيتير. لي زونتربريز سوسيتير يعني هذيك الشركات يعني اللي كيكونوا فيها بزاف ديال الناس المشاركين في داك راس المال، الشركاء كيكونوا فيها الشركه. دونك هذيك لي زونتربريز كتسمى لي زونتربريز سوسيتير. وكاين عندنا اوتر تيب دونتربريز يعني واحد الانواع اخرى من المقاولات. دونك لي زونتربريز بريفي قلنا كاين فيهم لي زونتربريز انديفيدويل، كيكون عندنا مالك واحد كيشد راس المال كيسير الباترون بحال النجار بحال الكونطابل بحال سوسيتي اونتربريز سوسيتير يعني كيكونوا الشركاء شركاء مشاركين في راس المال. وكيكونوا انواع اخرى غنشوفهم بطبيعه الحال. الوغ هادوك لي زونتربريز سوسيتير هادوك المقاولات اللي كيكونوا فيهم الشركه حتى هما فيهم انواع. كاين دي سوسيتي دو بيرسون يعني كتكون شركه الاشخاص. هاد لي سوسيتي دو بيرسون ما كنتشاركش مع شي واحد ما كنعرفوش، يعني الشركه خاصهم يكونوا كيعرفوا بعضياتهم، يعني كتكون هذيك الشراكه على اساس المعرفه، يعني خويا ولد عمي ولد عائلتي صديقي المهم كنعرفوا هذاك السيد انا كنعرفو وهو كيعرفني وكاع الشركاء كيعرفوا بعضياتهم. وهنا كل شيء كيتحمل المسؤوليه، كل واحد كيجيب واحد النصيب ديالو كيديروا واحد الشركه وكل شيء كيتحمل المسؤوليه. ويقدر كاع لا وقع شي مشكل الله يستر وديك الشركه دارت فايت ياخذوا لهم حتى الممتلكات الخاصه ديالهم، الدار والطوموبيل والسدادر ولي طابلو يعني اللوحات الفنيه اللي معلق في الدار، المجوهرات، ممكن يوصلوا لاي حاجه عندها قيمه، الاراضي اللي ما كايناش في سميت الشركه ولكن كيملكوها هذوك الاشخاص اللي مكونين هذيك الشركه. دونك هنا المسؤوليه غير محدوده. ما يمكنش لواحد الشخص يبيع الحصه ديالو هنا لشخص اخر بدون معرفه الشركاء الاخرين. دونك الاشخاص ما كانش سمات سوسيتي دو بيرسون لان الشخصيه والمعرفه ديال الاشخاص مهمه جدا. خاص يكون واحد الاجتماع اونانيم ديال كاع لي زاسوسيي باش يوافقوا لك انك تبيع الحصه ديالك لواحد اخر.
ومعرفة الأشخاص كتكون يعني حاجة ضرورية، وكما قلت المسؤولية غير محدودة، يعني ممكن نديرو السيزي للممتلكات اللي خارجة على الشركة. كاين هذا النوع ديال سوسيتي دو بيرسون. كاين عندنا لي سوسيتي دو كابيتو. لي سوسيتي دو كابيتو العكس ديال لي سوسيتي دو بيرسون. هنا ما كيهموناش الاشخاص، ما كيهموناش دوك اللي ساسوسي شكون، ما كيهمنيش نعرف انا مع من غنتشارك ولا هو يعرفني شكون انا. المهم عندي انا هو هذاك الفلوس اللي غنحط. المهم عندي انا نعرف شحال حطيت، شحال السهم ديالي، هذا هو اللي كيهمني. بغيت نبيع السهم ديالي ولا نشري نزيد في الحصه ديالي، ما سوق حتى شي واحد فيا، كندير داكشي بلا ما نتشاور مع حتى شي واحد. كنشد الاسهم ديالي كنبيعهم، اولا كنزيد نشري اسهم اخرين باش نزيد من القوه ديالي والبوفوار ديالي في هذيك الشركه. يعني الشركات الكبار كيكونوا دي سوسيتي كابيتو، تقدر تلقى 50 شريك 60 شريك، حتى شي واحد ما كيعرف الاخر. فهمتيني؟ دونك المهم عندي انا هو راس المال، وحتى لو وقع شي مشكل في لونتربريز انا ما كيهمنيش. المهم انا غيمشي ليا الا خسرات لونتربريز انا راني خسرت داكشي اللي استثمرت، يعني ما غيجيونيش ارباح في الاخر العام. الا ربحات لونتربريز هذوك الاسهم ديالي غيكونوا رابحين، اللي استثمرت دوك لي تيتر دو بارتيسيباسيون باش انني استثمرت فغناخذ ارباح ديالي. دونك هنا انا ما عنديش مشكل. وكما قلنا الاشخاص اللي زاسوسي ما كيعرفوش بعضياتهم، ولا بغيت نبيع شي سهم نبيعو ما سوق حتى شي واحد فيا. دونك هنا الصاغل سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي، يعني الشركه ذات المسؤوليه المحدوده. هذه جات هجينه اللي بغينا نقولوا، يعني فيها شويه من السوسيتي دو بيرسون وفيها شويه من السوسيتي دو كابيتال. يعني هذه جينيرالمون العدد ديال الشركاء هنا كيكونوا اكثر من هنا. هذه المسؤوليه كتكون محدود، كتكون في اطار داكشي اللي جبت، محدوده في اطار داكشي اللي جبت. غيمشي ليا داكشي اللي جبت، غيمشي ليا جبت ارض ولا جبت واحد اللوكال وهذه وقعت فايت، غيقدر يمشي ليا، ولكن في اطار الشركه. والاشخاص يقدروا يكونوا يعرفوا، يقدروا ما يكونوش يعرفوا بعضياتهم. المهم فيها اللي تعرفوا هو ان هاد الساس سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي فيها شويه من هذه فيها شويه من هذه. غنزيدو نشرحوا اكثر باش نفهموا هاد الصاغل. دونك اوتر تيب دونتربريز يعني بعض انواع اخرى، سوسيتي دو كوبيراتيف، سوسيتي ميوتياليست، يعني كاع جميع الانواع الشركات اللي كاينين، يعني بحال التعاونيات، بحال التعاضديات، بحال فهمتيني، كيكونوا كيخدموا مع بعضياتهم، وعوض ما كل واحد كيخدم لراسو كنكونوا كنخدموا كاملين، وكل واحد كيخلص الخدمه ديالو لراسو. يعني عوض ما انا نبيع، نكون انايا كنبيع اركان بوحدي، نجمعو كاملين وكنجمعو اركان وكنطحنوه وكنعصروه وكنبيعوه، وفي الاخر كل واحد كياخد على حساب الخدمه اللي دار. دونك التعاونيه، راك كتعرفوا التعاونيات هادو في لي زونتربريز بوبليك بريفي. غنرجعوا لي زونتربريز بوبليك، كنا دوينا على لي زونتربريز سيمي بوبليك، فيهم لي سوسيتي ديكونومي ميكست، لي كونسيسيون، يعني بحال لو سي بي، بحال لي كونسيسيون، يعني كتكون الدوله كتكون جايبه الفلوس وعاطيه مصلحه، يعني عاطيه حق الاستغلال لواحد الناس اخرين كيخدموا معاها، ملي كيحققوا ارباح كيعطيو للدوله شي حاجه. المهم لي زونتربريز بوبليك اللي هما الشركات الوطنيه بحال لارام، بحال لون سي اف الى غير ذلك. دونك هاد لي سوسيتي دو بيرسون في لي زونتربريز بريفي فيهم لي سوسيتي اون نون كوليكتيف ولي سوسيتي اون كومونديتي سامبل. هادو جوج انواع ديال لي سوسيتي دو بيرسون. و لي سوسيتي دو كابيتو كاين فيها لي سوسيتي اون كومونديتي باغ اكسيون، سوسيتي انونيم، شركه مجهوله الاسم. هادشي غنشوفوه، هادشي يمكن لكم تقلبوا في واحد الكور ديال الكود دو كوميرس، قانون تجاري، هادشي راه مشروح.
دونك حنا غادي نشرحو وغنحاولوا نفهموا كل وحده اشنا هي وشنو الخصائص ديالها وشنو كيفاش المميزات ديالها. دونك لي زونتربريز بريفي المقاولات الخصوصيه. Les entreprises individuelles représentent plus de 60% de l'ensemble des entreprises. يعني قال لك هذيك المقاولات الفرديه اللي شفنا كيكون مالك واحد هو اللي كيملك راس المال. قال لك هي كتمثل 60% من مجموع المقاولات. Bien que la responsabilité du propriétaire soit totale. يعني واخا المسؤوليه ديال هذاك المالك ديال هذيك l'entreprise individuelle راه كتكون مسؤوليه شامله وكبيره. Les entreprises individuelles présentent l'avantage d'être des structures simples à créer. يعني راه ملي كيكون واحد الانسان عنده واحد الشركه فرديه راه كيكون كيتحمل المسؤوليه كامله ياك، كيكون كيتحمل المسؤوليه كامله، الدوله ما كتحمل عليه حتى حاجه. ولكن هذيك لونتربريز انديفيدويال هي اسهل صيغه قانونيه ممكن نخلقوها ونصوبوها، نديروا لها لا كونستيتيوشن. Cette forme juridique est le plus souvent l'avantage retenu par des artisans. Donc كما قلت لكم هاد الصيغه القانونيه هذه في اغلب الاحيان كتكون عند دوك الناس الحرفيين ديال الحرف التقليديه، لي كوميرسون، بياع والشرايه، عنده بوتيك كيبيع الحوايج، كيبيع الماكياج، كيبيع شي حاجه. exploitants agricoles et les petites entreprises industrielles ou de services. يعني واحد المستغل فلاحي ولا شركات صغيره كتصنع شي حاجه ولا كدير شي خدمات كوافور شي حاجه. Donc les sociétés permettent de regrouper les apports de plusieurs associés. يعني دابا ما بقيناش داوين على لي زونتربريز بريفي ولا كندويو على لي سوسيتي، لي زونتربريز سوسيتير ديال الشركاء ديال الشيء اللي فيهم الشركاء بزاف. دونك كيخليونا ان كيجمعوا مجموعه ديال الشركاء. C'est particulièrement vrai de la société anonyme qui doit comprendre au moins 7 actionnaires et qui est la forme juridique des grandes entreprises. Donc avec les entreprises ديال société الشركات surtout هذيك الشركه مجهوله الاسم سوسيتي انونيم، شفناها في لي سوسيتي كابيتو. يعني كتنتمي الشركات ذات رؤوس الاموال اللي خاصها على الاقل يكون فيها 7 ديال الشركاء، وهي الصيغه القانونيه ديال هذوك الشركات الكبار. هذيك لا ساغل سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي، يعني الشركه ذات المسؤوليه المحدوده est une structure simple qui permet de limiter la responsabilité financière des associés au montant de leurs apports. يعني هذيك الصاغل هي واحد الصيغه قانونيه بسيطه جدا كتمكننا باش كنحدوا من المسؤوليه، كنقصوا من المسؤوليه الماليه ديال الشركه فيما يتعلق بهذيك راس المال ولا ديك الجزء البار اللي غيجيبوه. يعني باش المسؤوليه الماليه كتكون صغيره. دونك الا ولات الشركه انسولفابل ما قدرتش تخلص لي كريدي ديالها كتنقص المسؤوليه على الشركه. دونك لونتربريز انديفيدويال. دونك حنا دابا شفنا حنا دابا راه كنهضروا على لي زونتربريز بريفي، يعني لي زونتربريز باللي الدوله ما داخلاش فيهم لا في راس المال لا في التدبير، ناس بحالي بحالكم شركات خاصه. يعني شفنا دابا غنشوفوا النوع ديال من لي زونتربريز بريفي هما لي زونتربريز انديفيدويال، شركات المقاولات الذاتيه الفرديه. سي لا فورم لا بلو سامبل دونتربريز، يعني هذه هي الصيغه القانونيه البسيطه جدا. Vous créez votre entreprise en tant que personne physique، يعني انت كتخلق الشركه ديالك كانك شخص فيزيك عادي بحالي بحالكم بحال اي واحد بغى يخلق واحد الشركه. toutefois الا انه plusieurs personnes qui exploitent ensemble un établissement commercial sans avoir créé une société. دونك مجموعه من الاشخاص اللي كيستغلوا في بيناتهم واحد المؤسسه تجاريه بلا ما يخلقوا واحد الشراكه واحد الشراكه او واحد الاشتراك بيناتهم اون اسوسياسيون دو في، يعني بلا ما يتشاركوا فيما بيناتهم. reste des personnes physiques en individuel aux yeux de la loi. يعني الا كانوا كلهم كيستغلوا واحد المؤسسه تجاريه
بلا ما انهم يخلقوا واحد النوع من الشركات صار ولا اس ا ولا سوسيتي ان نون كوليكتيف ولا شي حاجه، يعني ما تشاركوش بيناتهم. كل واحد عنده المسائل ديالو. غيست هما كيبقاو دي بيرسون فيزيك فرديين مستقلين على بعضياتهم في عين القانون. Vous devez obtenir un numéro de patente et vous immatriculer au registre du commerce. يعني شنو خاصك واحد النيميرو د باتونت كتمشي كتاخديه وخاصك تسجل في السجل التجاري. دونك كتاخد هذاك النيميرو د باتونت وكتسجل في السجل التجاري ريجستر كوميرس باش كتصاوب هذيك الشركه الخاصه الانديفيدويال الفرديه. Vous payerez l'impôt sur le revenu et non l'impôt sur les sociétés. Donc الناس اللي كيقراو الفيسكاليتي كيعرفوا بان كاين التيفيا، كاين ليير، كاين لياس. ليير لامبو سور لو ريفوني الضريبه على الدخل، ولياس لامبو سور لي سوسيتي الضريبه على الشركات. دونك الشركات لي زونتربريز انديفيدويال ما كيخلصوش لياس، ما كيخلصوش الضريبه على الارباح، كيخلصوا سكون ابل ليير، يعني كيخلصوا l'impôt sur le revenu. دونك هاد لامبو سور لي سوسيتي كيخلصوه هادوك الشركات اللي هما لي زونتربريز سوسيتير اللي شفنا مع بعضياتنا. يعني الا رجعنا لهاد الخطاطه هادي في لي زونتربريز بريفي، لي زونتربريز انديفيدويال كيخلصوا ليير لامبو سور لي ريفوني الضريبه على الدخل، ولي زونتربريز سوسيتير كيخلصوا لياس لامبو سور لي سوسيتي ولا لامبو سور لو بينيفيس. دونك هادو كيخلصوا نوع من الضريبه وهادو نوع اخر. هادو كيخلصوا ليير وهادو كيخلصوا لياس لامبو سور لي ريفوني لامبو سور لي سوسيتي الضريبه على الدخل الضريبه على الشركات. اذا donc كما قلنا votre responsabilité par rapport aux dettes de l'entreprise est limitée, c'est-à-dire que vous engagez votre patrimoine privé dans votre activité professionnelle est illimité. Je suis désolé, illimité. سطروا على هاد illimité. يعني ان المسؤوليه ديالك فيما يتعلق مثلا الشركه خدات كريديات ولا باعت شرات السلعه، شرات الشلخ، شرات شي حاجه، شرات لا ماتيير بروميير، المهم شرات شي حاجه باش انها تخدم وخداتها بالكريدي وما خلصاتش، ما قدراتش تخلص ولا عندها مشكل. دونك هنا باش تخلص البنكه ولا هادي رانا ناخذ لك يعني الممتلكات الخاصه ديالك كما قلت لكم. يعني ناخذ لك الاثاث ديالك، ناخذ لك السياره ديالك، المنزل ديالك. دونك يعني انت كتدخل داكشي ديالك الخاص في الخدمه ديالك. تقدر تستعمل، تقدر تشد طبقه من دارك وتخدم فيها. كراج ديالك كتبني دار وكتخلي واحد الكراج لتحت وكدير مشروع، كدير فيه حانوت ولا كدير فيه شي حاجه، كتخدم انديفيدويال. يعني ها هي شي حاجه ديالك، الدار راها سميتك، يعني ممتلكات خاصه بك، ولكن دخلتيها في الخدمه ديالك في الشركه ديالك اللي هي انديفيدويال. يعني لو وقع شي مشكل غيتسيزر لك كلشي. دونك اون كا داسوسياسيون دو في، لي اسوسيي دو في سون سوليدير. يعني في حاله هذيك لاسوسياسيون دو في، هذيك القضيه اللي شفنا قبيله، يعني انك انت هذيك لاسوسياسيون دو في. كيفاش لاسوسياسيون دو في؟ هذيك لاسوسياسيون دو في هو ان كيكون عندنا مجموعه ديال الاشخاص، واحد انا ولا اخر ولا اخر ولا اخر، كل واحد عنده راس مال ديالو بوحدو، كل واحد شركه خاصه فرديه لراسو، ولكن هما كيستغلوا مع بعضياتهم واحد التجاره، واحد المحل تجاري كيستغلوا مع بعضياتهم، ولكن هما راه ماشي مديرين شركه بيناتهم ومشاركين، لا، كيبقاو فرق كل واحد. الدوله كتشوف لكل واحد انه بوحدو، انه شركه بوحدو، ما كتشوفهمش انهم كاملين مشاركين في واحد الشركه. دونك ولكن بالنسبه للمسؤوليه كيبقاو كيتعاونوا فيما بعضياتهم، الاخر كيعاون الاخر كيعاون الاخر. الا وقع شي مشكل شي واحد تحنسر ما قدرش يخلص الكريدي، الاخرين كيتعاونوا معاه تما كيتحملوا معاه المسؤوليه. دونك هذه كتسمى لاسوسياسيون دو في. ولكن حنا راه باقيين غير في الشركات
يعني donc vous n'avez aucun capital obligatoire à constituer. Toutes les autres entreprises sont des sociétés et l'on existe plusieurs sortes. donc بالنسبة للمقاولات الذاتية الفردية entreprise individuelle ما مفروضش عليك يكون عندك واحد راس المال كتفرضوا عليك الدولة خاصك ديريه. دونك هذوك لي زونتربريز انديفيدويال كيكون واحد هو اللي عنده راس المال، واحد الباترون، واحد المالك. هذيك لونتربريز اللي هي كتمشي كتاخذ نيميرو دو باتون، كدير كتسجل في السجل التجاري، كتيماتريكيلا في الريجستر كوميرس وكتبدا خدام. في الاخر العام كتخلص الضريبه على داك الدخل اللي دخلتي. دونك انت الدوله ما فارضاش عليك انك دير واحد راس المال يكون عندك، ولكن لي سوسيتي الشركات لي زونتربريز سوسيتير صار ولا سوسيتي دو بيرسون ولا سوسيتي دو كاب. دونك هنا ضروري كيكون واحد المينيموم ديال الكابيتال، كل نوع عنده واحد المينيموم كيخصو. دونك دابا هنا دوينا على لي زونتربريز انديفيدويل. لي زونتربريز انديفيدويل يعني كيكون عندنا ليكسبلواتون. دابا غنبداو نهضروا على لي سوسيتي لي زونتربريز. دابا غندويو على هادو. دابا حنا كنا كنتناقشوا على هادو، يعني على لي زونتربريز انديفيدويل. دابا في لي زونتربريز بريفي كنا كنهضروا على لي زونتربريز انديفيدويل. دابا غنهضروا على لي زونتربريز سوسيتير. زونتربريز سوسيتير شفنا فيهم لي سوسيتي دو بيرسون، فيهم سوسيتي نون كوليكتيف، سوسيتي اون كوموديتي سامبل، شفنا صاغر، شفنا سوسيتي كابيتو اللي فيهم سوسيتي اون كوموديتي باغ اكسيون، سوسيتي انونيم. دونك هادوك لي سوسيتي كاين عندنا مجموعه من الانواع. كاين عندنا سوسيتي نون كوليكتيف، سوسيتي اون نون كوليكتيف. هاد سوسيتي هاد الشركه بالاسم الجماعي، هاد الشركه هادي هاد النوع راها داخله في شركات الاشخاص، في سوسيتي دو بيرسون. سوسيتي دو بيرسون مالها il est constitué d'au moins deux personnes. دونك هاديك لا سوسيتي اون نون كوليكتيف يعني كتشكل على الاقل يكونوا جوج اشخاص باش نصوبوها. سوسيتي اون نون كوليكتيف خصنا على الاقل جوج اشخاص باش نصوبوها. il porte le nom des associés le cas échéant. دونك هي بعض المرات كتحمل الاسم ديال الشركاء. بحال مثلا انا وخويا الاخر، مثلا انا سميتي محمد وعندي الاخوان ديالي ودرنا واحد الشركه سوسيتي اون نون كوليكتيف كنقدر نسميها محمد وشركائه، اولا سوسيتي ملاك ولا سوسيتي دينا. دونك كتلقى انها سوسيتي دينا اي سكينه مثلا، كتلقاها انها كتحمل الاسم ديال هذوك الشركه اللي مؤسسينها. il n'y a pas de capital minimum requis. دونك هذيك سوسيتي اون نون كوليكتيف كتبقى حاله خاصه، يعني شركه من شركات الاشخاص. ما كاينش واحد هو خاص يكون عندنا واحد الكابيتال، ولكن ما مديرينش لك واحد المينيموم، ما مديرينش لك واحد الكابيتال مينيموم اللي مطلوب. يعني نشوف انت الكابيتال اللي قدرتي عليه جيبي. Donc les associés sont responsables des engagements de la société et leur responsabilité est illimitée. Donc هنا عاوتاني في هاد السوسيتي اون نون كوليكتيف هادوك الشركاء راهم مسؤولين يعني على الالتزامات في هذيك الشركه. كل كاين اللي كيجيب الخدمه ديال الفران، واحد كيجيب الارض، الاخر كيجيب الحانوت، الاخر كيجيب هذوك لي زيتاجير مثلا، وكيبداو خدامين مثلا كيديروا شي شركه كتصاوب شي حاجه. دونك هذوك الناس كل واحد مسؤول، والمسؤوليه ديالهم غير محدوده. يعني كنقدروا كاع ندخلوا حتى الباتريمون بريفي ديالهم. وشفنا يعني كوموديتي سامبل، يعني حتى داخله فيها كيكون عندها دي كوموديتي ودي كوموديتير. يعني كيكون عندنا واحد الشركه كيكون واحد كوموديتي، يعني كيكونوا هذوك لي زاسوسيي كاين لي كوموديتير ولي كوموديتي. يعني كوموديتي سامبل ما ذاكريناش هنايا، هذوك كيكون مثلا واحد شريك وما كيسيرش دونك كياخذ الارباح، وكيكون واحد مثلا شريك وكيسير كيخدم كيجيري دونك كياخذ صالير على هذيك الخدمه اللي كيدير زائد الارباح ديالو.
دونك هادو تفاصيل قانونيه. المهم هادو راه كاملين سوسيتي اون نون كوليكتيف لا كومونديتي سامبل راهم كيدخلوا في لي سوسيتي دو بيرسون، شركات اشخاص. حنا هضرنا على شركات اشخاص شنو هي الخصائص ديالها. دابا شفنا غير خصك تكون من جوج ديال لي زاسوسيي، تقدر تحمل الاسم ديال الشركاء ديالها، وما كاينش واحد الكابيتال اللي هو مينيموم، والمسؤوليه غير محدوده فيها. دابا هاد السوسيتي اللي قلت لك بين وبين ايبريد، يعني هي فيها شويه من لي سوسيتي دو بيرسون وشويه من لي سوسيتي دو كابيتال اللي هي السارل. هذيك السارل سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي، يعني الشركه ذات المسؤوليه المحدوده. لا سارل اي كونستيتوي بار ان بليزيور اسوسي، يعني السارل كيقدر يكون فيها شخص او مجموعه من الاشخاص. Lorsqu'elle n'est constituée que par un seul associé, la SARL est dénommée SARL O. Donc SARL A associé unique. Donc هي راه كتكون شركة ولكن كتبدا من واحد إلى أكثر، من واحد إلى أكثر. يعني وبعد ملي من هو صغار فاش كيكون غير واحد، دونك كيكون في الأول بادي غير راسو باقي ملقاش الشريك، كيبدا الشركة وكيكون راسو، ومن بعد يقدر يجيو الناس يبداو يتشاركوا معاه تحت هذه الصيغه القانونيه اللي هي الصيغه سوسيتي ريسبونسابيلتي ليميتي. الا كان غير واحد هو اللي مدير شركه ومديرها في القانون مسجله على انها صاغل، كتسمى صاغل او، يعني صاغل يو. هاد صاغل اسوسي اونيك، يعني شركه ذات مسؤوليه محدوده، ذاك الشريك الواحد. دونك لا صاغل اي ديريجي بار ان بليزيور جيرون. دونك هذيك لا سارل سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي كيقدر يسيرها واحد المسير واحد ولا مجموعه من المسيرين. هادوك لي جيرون ولا هذاك لو جيرون بو اتر شوازي بارمي لي اسوسيي او اون دور. دونك هذاك السيد اللي غيسير هذيك الشركه، اللي غادي يسيرها الباترون، اللي غيسير وغادي يتحكم وغادي يخدم وغادي يخلص وغادي يشوف شنو تباع، يشوف الفلوس اللي دخل اللي خرج. هذاك المسير يا اما كنعزلوه كيكون واحد من هذوك الشركاء اللي جايبين راس المال، اولا كنجيبوا واحد من برا، واحد الانسان قاري عنده الخبره، عنده اجازه مثلا في الاقتصاد او لا ماستر في شي حاجه، وكنجيبوه وكنقول ليه انت غتخدم جيرون غتسير لينا هاد الشركه هذه. اما في لونتربريز انديفيديوال هذاك اللي كيسير راه كيكون هو نيت هو الاكسبلواتون، يعني هو جيرون، هو اللي داير هذيك الشركه اللي هي انديفيديوال، مول الحانوت ولا الحريفي. لكن دابا هنا في هاد الصار اللي كيسير يقدر يكون واحد ولا بزاف كيسيروا، ونقدروا نعزلوهم من الشركه اللي جايبين الفلوس، ولا كنجيبوا واحد كنخدموه كنديروا ليه سالير. لو كابيتال مينيموم اي دو 10000 درهم. دونك هنا ماشي بحال السوسيتي دو بيرسون، سوسيتي اون نون كوليكتيف شفنا ان ما كاينش واحد مينيموم ديال الكابيتال. اما هنا لا، صار اقل ما يمكن لك تجيب هو 10000 درهم. اقل حاجه باش انك تبدا صار هي مليون ديال السنتيم. دونك يا اما 10000 درهم ولا تجيب اكثر. Donc seul 25% de cette somme doit être bloqué sur un compte bancaire pour pouvoir s'immatriculer au registre du commerce. Donc هذاك الشيء اللي كنجيبو يعني من مليون الفوق، يعني 25% من هذاك الكابيتال اللي كنديروه في الباسيف ديالنا، اللي كنديروه يعني في الاصول ديالنا منين جبنا الفلوس باش نبداو نخدموا في هذيك الشركه ونبداو نديروها. كنشدوا واحد 25% من ديك راس المال اللي جبناها وكنبلوكيوها في واحد الكونت في البنكه، وكنسجلوا هذيك الشركه في السجل التجاري في الروجيستر دو كوميرس تحت هذيك الصيغه يعني القانونيه ديال صار. دونك هذيك 25% كتبقى مبلوكيه ما كتحركش، ما خصهاش تتحرك، والشيء الاخر تقدر تخدم به كيبقى داخل في الكابيتال. Donc si vous êtes associé, vous n'aurez à supporter les dettes sociales de la société qu'à concurrence de vos apports. يعني إلا كنتي انت شريك في راس المال، راه انت ما غاديش تحمل يعني مثلا الدوله الشركه ما خلصاتش الضريبه ولا ما خلصاتش شي بنكه ولا شي حاجه وقع شي مشكل، راه انت غادي المسؤوليه ديالك
غادي الكريديات اللي خصك تخلص معاهم في حدود داكشي اللي جبتي، في حدود داكشي اللي جبتي في راس المال. صافي المسؤوليه ديالك في حدود داكشي اللي جبتي. Vous devez faire valider vos comptes par un commissaire aux comptes si votre chiffre d'affaires dépasse 50 millions de dirhams en fin d'exercice. Donc هنا الى يعني حجم المبيعات ديالك، يعني الكميه ديال لي برودوي اللي بعتي في الثمن، يعني حجم المعاملات الشيفر دافير ديالك فتي 50 مليون ديال الدرهم في العام، في الاخر العام كتبيع كتشري خدام فتي 50 مليون ديال الدرهم. الا فتي 50 مليون ديال الدرهم راه خاصك تفاليدي تبرر داك الشيء بواحد الكوميسير او كونت، يعني كيجي واحد المحاسب يعني محلف من طرف الدولة، المجلس الاعلى للحسابات ولا المهم تابع للمالية، يعني واحد الكوميسير او كونت كيضبط لك هذاك الحسابات ديالك وكيقلب وكيفيريفي باش يشوف واش كدير شي حاجه ولا لا. دونك هذيك الحسابات ديالك اللي كاين في المحاسبه خاصك تضبطها وخاصها تقلب بحكم القانون الا كان حجم المعاملات ديالك كيفوت 50 مليون ديال الدرهم في الاخر العام. Donc vous êtes obligé de déposer 2 exemplaires de votre bilan auprès du secrétariat greffier du tribunal dont dépend votre entreprise. Donc انت مفروض عليك انك تمشي تحط جوج ديال لي زيكزامبلير، جوج ديال البيلون ديالك. البيلون شنو هو ديك الوثيقه، واحد الوثيقه، واحد الطابلو، واحد الوثيقه كيكون فيها اشنو منين جابت الفلوس هاد الشركه، يعني شنو هو الاصول ديالها منين جابت الفلوس، وفيها اشنو دارت بهاد الفلوس، اشنو شرات، وفيها هذيك النتيجه اللي حصلت عليها هذيك لونتربريز، واش ربحات واش خسرات. دونك هو واحد الوثيقه اللي كترجم لنا الحاله الماليه والماديه ديال الشركه في واحد العام معين. دونك هذيك الوثيقه خاصك دير منها جوج فوتوكوبي وفهمتيني، وكتمشي كتحطهم في الكتابه العامه ديال المحكمه التجاريه اللي انت تابع لها، اللي تابعه لها المقاوله ديالك. دونك هذيك المحكمه اللي تابعه لها، اللي كتحكم فيها المقاوله، هذيك المقاوله ديالك كتمشي تشوف الشركه اين شركه اين محكمه تابع لها نتايا، اين محكمه تجاريه تابع لها نتايا، وكتمشي في الكتابه كتحط جوج فوتوكوبيات ديال هذاك البيلون ديالك. دونك قلنا بان هاد الصار هادي راه كيكون فيها مجموعه ديال الاشخاص كيتجمعوا كيديروا راس المال، وكيقدر كيسيروها ناس، يا اما من هذوك الناس الشركه ولا ناس من على برا. قلنا اقل ما يمكن لك تحط فيها 10000 درهم. 25% من داكشي اللي غادي تحط كيتبلوكا في واحد الكونت بونكير باش كتسجلها في الريجستر كوميرس على انها صار. والا كنتي انت شريك راه المسؤوليه ديالك كتبقى في حدود داكشي اللي كتجيب. الا فتي 50 مليون ديال الدرهم في الاخر العام خاصنا نتحاسبوا معاك وكنجيبوا واحد المحقق كيحقق لك في الحسابات ديالك وكيدقق فيها. الا ديباسيتي 50 مليون ديال الدرهم في الاخر العام، وضروري خاصك تشد واحد جوج فوتوكوبي من البيلون. هذاك البيلون اللي قلنا كيعطينا الحاله الماديه ديال الشركه، واش ربحات واش خسرات، منين جات الفلوس فين خسرت الفلوس، وداك الشيء في الكتابه العامه ديال المحكمه اللي انت تابع لها. دونك هذه صار يعني شركه سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. دابا كاينه سوسيتي انونيم، شركه مجهوله الاسم، شركه مجهوله الاسم. Donc il faut au minimum de 5 actionnaires, personnes physiques ou morales. Le capital minimum est de 300 000 dirhams. Donc هذيك الشركه مجهوله الاسم سوسيتي انونيم خاصنا على الاقل 5 ديال الشركاء، 5 ديال الشركاء، يا اما دي بيرسون فيزيك او مورال. اشنا هي بيرسون فيزيك؟ راه كما قلنا هو شخص ذاتي بحالي انا بحالكم بحال اي واحد انسان. ومني كنقولوا بيرسون مورال كندويو على شخص معنوي، وهذاك الشخص المعنوي هو كيتمثل في شخص شركه. دونك كتكون شركه اخرى، واحد المقاوله اخرى كتقدر كتولي شريك، مقاوله اخرى كتولي شريك. يعني يا اما الشركاء لي زاكسيونير الشركاء يا اما كيكونوا اشخاص ذاتيين او لا اشخاص معنويين، يعني اما اشخاص ذاتيين بحالي وبحالكم، اما اشخاص معنويين
يعني شركات كتجي كتساهم في هاد الشركه هذه. يعني كتلقى مثلا اتصالات المغرب مساهمه في شركات اخرى عندها جزء من الاسهم، وهي كتسمى شريك، شركه كتسمى شريك في حد ذاتها. قلنا المينيموم 5 الشركه، في الصار قلنا 7. دونك لو كابيتال اقل ما يمكن لك تجيب، اقل ما يمكن لك تجيب في هاد السوسيتي انونيم، يعني هو 300,000 درهم. 300,000 درهم يعني يعني هذا اقل ما يمكن لك تجيب. يعني قلنا يعني 30 مليون هذه اقل ما يمكن لك تجيب، يعني شي حاجه اللي كبيره. يعني باش انك غادي دير واحد السوسيتي انونيم، راه ماشي نتا غتكون واحد الشركه يعني عيانه يلا بادي ما، يعني راه شي حاجه يعني فريمون. هادوك الشركات الكبار هما اللي كيكون عندهم سوسيتي انونيم، حيت اصلا راس المال كيكون كبير. 300,000 درهم راه راس مال، وهذا غير المينيموم، اقل ما يمكن لك تجيبي، فهمتيني؟ يعني ما كاينش تحت منها. 25% من داكشي اللي غتجيب يعني كما قلنا كتبلوكا في واحد كونط بونكير، وكنسجلوا الشركه ديالنا في الريجستر دو كوميرس على انها سوسيتي انونيم. يعني في الصار قلنا اقل ما كاين هو 10,000 درهم مليون، اما هنا 300,000 درهم. يعني 300,000 درهم 30 مليون هي اقل ما يمكن لك تجيب. Si vous êtes actionnaire, vous n'aurez à supporter les dettes sociales qu'à concurrence de vos apports. يعني هنايا إلا كنتي نتايا يعني مشارك، دونك في هاد الحالة هادي راك نتايا مسؤول إلا على داكشي اللي جبتي في الأسهم ديالك، في النصيب ديالك. Vous devez faire valider vos comptes par un commissaire au compte. دونك هنايا ضروري كتفاليدي لي كونت ديالك عند واحد المحقق اللي كيدقق لك في مدقق الحسابات، كيدقق لك في الحسابات ديالك. في الصار قلنا هذاك المدقق اللي غيدقق لك في الحسابات ديالك حتى كتكون ديباسيتي 50 مليون ديال الدرهم في الاخر العام. كنا دوينا على هذيك بجوج ديال الفوتوكوبي ديال البيع. المهم نتمنى تعقلوا على هذه المعلومات، راه الناس ديال القانون التجاري غيعرفوا هذا الشيء اكثر. Donc, il existe d'autres types de sociétés, mais dont l'usage est moins fréquent. Donc, كاين انواع اخرى ديال الشركات ولكن ما كيتستعملوش. سوسيتي اون كوموديتي سامبل، سوسيتي اون كوموديتي بار اكسيون. دونك كنا دوينا على هذا الشيء. هاد اون كوموديتي بار اكسيون راها تابعه للسوسيتي دو كابيتو، وهاد اون كوموديتي سامبل راها تابعه للسوسيتي دو بيرسون. دونك كاين عندنا لو جي اي او، غروبمون دانتيري ايكونوميك، يعني واحد التجمع ذات المصلحه الاقتصاديه. دونك هادو كيكونوا دي زونتربريز peuvent également se constituer en GIE pour réunir leurs activités en vue d'accomplir un projet commun. دونك كيجي واحد مجموعه من الشركات وكيتجمعوا مع بعضياتهم وكيصاوبوا هذيك الجي اي او، يعني غروبمون دانتيري ايكونوميك، كيجمعوا الانشطه ديالهم كاملين باش كيحققوا واحد البروجي مع بعضياتهم. لي زونتربريز ديال دابا سالينا من لي زونتربريز ديال السيكتور بريفي. دابا غنشوفوا لي زونتربريز ديال السيكتور بوبليك، يعني المقاولات ديال القطاع العمومي. L'apparition de ce secteur au Maroc est liée à des raisons politiques. يعني ظهور هذا القطاع العمومي في المغرب عنده علاقة بأسباب سياسية، économique et sociale، يعني أسباب سياسية اقتصادية اجتماعية إلى غير ذلك. Un certain nombre d'entreprises appartenant à ce secteur ont été privatisées depuis 1990. يعني واحد عدد من هذه المقاولات اللي كتنتمي للقطاع العمومي تمت الخوصصة ديالهم منذ 1990. بدات عملية الخوصصة. Autre sera au cours d'années à venir، يعني من بعد شركات اخرين غيبداو حتى هما يتخصصوا
يعني كل عام مجموعة من الشركات اللي كانت تابعة للقطاع العمومي كتبدا كتدخل للقطاع الخصوصي. Donc l'État ne conservera que les entreprises publiques jugées d'intérêt stratégique pour le pays. Donc الدولة ما غتحتفظ إلا بهذيك المقاولات العمومية اللي كتشوف بأنها عندها واحد المصالح استراتيجية، يعني كتشكل أهداف استراتيجية بالنسبة للدولة، بحال مثلا لارام رويال اير ماروك، دونك لوجيستيك الطيران الجوي ديال البلاد، دونك بحال كيدير الاشهار لا مارك ديال البلاد و لا نوسيون ديال الوطنيه. دونك لارام رويال اير ماروك شي حاجه استراتيجيك. دونك لي زونتربريز سيمي بوبليك اللي قلنا المقاولات اللي هي شبه عموميه، ce sont des entreprises contrôlées par les pouvoirs publics, choix des investissements, niveau des prix, politique de l'emploi, etc. mais où des personnes privées participent au financement ou à la gestion. كما قلت لكم يعني هذوك الانتربريز اللي هي شبه عموميه راه هما مقاولات اللي كتحكم فيهم الدوله، يعني السلطات العموميه هي اللي كتحكم فيهم، الاختيارات ديال الاستثمار، كيفاش غيتم هذا الاستثمار، كيفاش غتكون الاثمنه، كيفاش غتكون هذه الخدمه، كيفاش غيتخلصوا هاد الناس. ولكن كيكونوا اشخاص اخرين خاصين بحالي بحالكم ولا شركات خاصه اللي كيشاركوا في راس المال في التمويل ديال هذه المقاولات الشبه عموميه اولا كيساهموا في التسيير وفي التدبير ديالها. ولي زونتربريز بيبليك يعني المقاولات العموميه خلاص، دونك هنا ليتا ديتيان لانتيغراليتي دو كابيتال et le pouvoir absolu de décision. دونك هنا الدوله شاده راس المال كامل، كتحكم في الشركه راس المال كامل وكتسيرها في القرارات، دونك الدوله شاده كلشي. دونك غنشوفوا دابا واحد الكلاسيفيكاسيون سولون لا تاي، يعني سولون لا ديمونسيون، يعني هاد الشركه واش صغيره واش متوسطه واش كبيره. دونك باش نشوفوا لا كلاسيفيكاسيون حساب لا طاي ديال الشركه، حساب الحجم ديالها والكبر ديالها، كاينين دي كريتير، كاين سولون ليفيكتيف يعني حسب هذوك الناس اللي خدامين عندنا في ديك الشركه شحال. Donc l'application des critères de mesure de la taille conduit à distinguer les très petites entreprises, les petites et moyennes entreprises et les grandes entreprises. يعني ملي كنطبقوا الحجم، يعني ملي كنبغيو نعرفوا الحجم ديال واحد الشركه، راه حنا بغينا نعرفوها واش شركه صغيره، شركه متوسطه اولا واحد الشركه كبيره. Donc le plus souvent يعني في غالب الأحيان c'est le critère des effectifs qui est retenu pour réaliser cette partition. يعني في غالب الأحيان كنعتمدوا على العدد ديال الناس اللي خدامين باش أننا كنديروا هذا التقسيم هذا. On distingue ainsi يعني كنفرقوا les très petites entreprises TPE 0 à 9 salariés، يعني الشركات اللي صغيرة بزاف يعني من 0 حتى ل 9 ديال الناس. La petite et moyenne entreprise 9 à 90 salariés، يعني هذيك الشركة الصغرى والمتوسطة، الشركات الصغرى والمتوسطة يعني اللي هما مويان كيكونوا عندهم ما بين 10 حتى ل 90 واحد. دونك اللي عندهم من 10 حتى ل 90 واحد خدامين كنقولوا زعما راه شركة مويان بوتيت اي مويان. اللي عندهم من 0 حتى ل 9 كنقولوا راه انتربريز صغيرة بزاف. La grande entreprise 100 salariés، يعني الا قلنا مثلا هاد الناس عندهم 100 سالاري، عندهم 100 واحد خدام معاهم ولا اكثر، ما كنقولوا هذه راه مقاوله كبيره. دونك هذه حددنا الحجم ديال المقاوله والديمونسيون ديالها لا طاي ديالها سولون على حساب لي فيكسيف، على حساب شحال ديال الناس خدامين. دونك يمكن لينا ايضا نقولوا هاد الشركه واش كبيره ولا صغيره ولا متوسطه، ماشي غير على حساب شحال من واحد خدام فيها، نقدروا نستعملوا امور اخرى بحال مثلا الشيفر دافير ولا الفالور اجوتي. الشيفر دافير قلنا هو حجم المبيعات، كتشد الشركه شحال من منتوج باعت في العام وكتضربوا في الثمن ديال كل منتوج وكيعطيها الشيفر دافير. لا فالور اجوتي هي ديك الثروه اللي خلقتها الشركه، لا ريشيس كريي بار لونتربريز، يعني
داكشي اللي خلقات، يعني ملي كدير لا برودكسيون كتخلص الماء الضوء لينيرجي لا ماتيير بروميير، داكشي اللي شاطله هو لا فالور اجوتي. ديك لا فالور اجوتي غتخلص منها الخدامه، غتخلص منها الضريبه، غترد منها الكميات، غتخلص منها الارباح للمساهمين الى غير ذلك. دونك على حساب هذيك الفالور اجوتي ولا داك الشيفر دافير كنقولوا هاد الشركه واش صغيره كبيره متوسطه. دونك لو chiffre d'affaires et la valeur ajoutée dégagée sont également des critères valables de classification. حتى هما هذاك الشيفر دافير وهذيك الفالور اجوتي حتى هما معايير نقدروا نعبروا بها الحجم ديال الشركه واش صغيره واش كبيره واش متوسطه. Le code des investissements industriels de 1983 considère qu'en PME toute entreprise dont le chiffre d'affaires ne dépasse pas 7,5 مليون دولار. يعني القانون ديال الاستثمارات الصناعيه في 1983 كيعتبر PME شركات صغرى ومتوسطه كل مقاوله اللي حجم المعاملات ديالها ما كيفوتش 7.5 مليون درهم. دونك شفنا دابا بان لا كلاسيفيكاسيون سولون لا تاي سولون لا ديمونسيون حسب الحجم ديال المقاوله. شفنا ثلاثه ديال لي كريتير نقدروا نشوفوه بلي فيكسيف اللي خدام معانا بالشيفر دافير بالفالور اجوتي. راه اللي دابا بغينا ندير واحد الكلاسيفيكاسيون اللي هي ايكونوميك. كلاسيفيكاسيون اللي هي ايكونوميك اما كنديروا واحد التقسيم على حساب السيكتور ديالنا، على حساب السيكتور حنا اللي خدامين فيه. كاينين الناس اللي كيقول لك كاين عندنا سيكتور بريمير، سيكتور سكوندير، سيكتور تيرسيير. السيكتور بريمير هو الشركات اللي كيخدموا في البيش، في الماريتيم، في لاغريكولتور، في ليمين، يعني داكشي اللي عنده علاقه بالطبيعه ديريكتومون. كنجبدوا ثروات الطبيعه بدون ما كنديروا لها واحد ترانسفورماسيون، كنزرعوا الارض ولا كنصيدوا الحوت ولا كنجبدوا من شي حاجه من المناجم. هذا كيتسمى السيكتور بريمير. كاين عندنا السيكتور سكوندير. السيكتور سكوندير هو لاندستري، هو الصناعه، يعني كنجيبوا الماده الاوليه لا ماتيير بروميير وكنحولوها، يعني كنديروا لها لا ترانسفورماسيون وكنصاوبوا واحد برودوي فيني، واحد المنتوج نهائي اللي غيتباع في السوق. دونك هذا كيتسمى سيكتور سكوندير الصناعه. وكاين عندنا السيكتور تيرسيير. السيكتور تيرسيير هو هذوك الشركات اللي كيديروا لنا لي سيرفيس، الشركات اللي كيديروا لنا الخدمات بحال الترونسبور، النقل، بحال لا ريستوراسيون، لوتيلري، الفندقه، اللي كيديروا الكوافور. داكشي اي واحد كيقدم لك واحد السيرفيس ما تقدرش تاكليه ولا توشيه بيدك، كتكونسوميه. مثلا كتمشي عند الطبيب كيدوز لك، هذا هو ستان سيرفيس. كتمشي عند اكسبير كونطابل اللي يصاوب لك البيلون، هذا هو ستان سيرفيس. دونك هذه هي واحد الكلاسيفيكاسيون ايكونوميك. طبعا فيها كيقول لك بريمير سكوندير تيرسيير. بريمير داكشي اللي عنده علاقه بالارض، عنده علاقه بالطبيعه، بالبحر، بالفلاحه، بالصيد، بالمعادن النفيسه. سكوندير اي حاجه عندها علاقه بالصناعه وتحويل الماده الاوليه الى منتوج نهائي. تيرسيير اي حاجه تيرسيير راه ما فيش غير لي سيرفيس، فيه حتى الكوميرس، حتى الكوميرس، يعني واحد التاجر كيشري سلعه وكيقلب فيها البيع بلا ما يحول فيها شي حاجه. دونك كيبيع ويشري، بيع ويشري، راه خدام حتى هو داخل في التيرسيير. دونك وكاين la nomenclature marocaine des activités économiques qui permet de définir aussi bien les branches que les secteurs. Donc كاين واحد الليسته يعني كبيره فيها كاع الانشطه الاقتصاديه اللي كاينه في البلاد، لي برانش ولي سيكتور. السيكتور كيكون واحد الحاجه كبيره وعامه، وكل سيكتور كيكونوا فيه دي برانش فروع. دونك حنا قال لك في المغرب كاين عندنا 9 ديال لي سيكتور، يعني 01 حتى ل 09، 9 ديال لي سيكتور. سيكتور ديال الكومونيكاسيون، سيكتور ديال الترونسبور، سيكتور ديال العقار وليموبيليي، سيكتور ديال لي بانك ولي زاسيرونس، سيكتور ديال المهم كاينين دي سيكتور في. دونك هذوك لي سيكتور قطاع كبير، هذوك لي سيكتور كتلقاه مقسم دي برانش الفروع. مثلا كتلقى كل سيكتور فيه بزاف ديال لي فروع ديال لي برانش. دونك كل مثلا الا خدينا السيكتور ديال لوطوموبيل كتلقى فيه
السيكتور ديال التراكتورات، ديال الطوبيسات، ديال مجموعه من المسائل. انا عطيتكم غير مثال. دونك هادو كاملين اللي قلت لكم انايا، التقسيم الاولاني بريمير سكوندير تيرسيير. قلنا التيرسيير فيه خدمات الكوميرس، الاخر فيه الصناعه، الاخر فيه الفلاحه والصيد والمعادن. هذا تصنيف. كاين واحد غادي يقول لك كاين واحد غادي يجي يقول لك شوف كلاسيفيكاسيون ايكونوميك شنو كاين لي سوسيتي ديال لي سيرفيس، يعني كيديروا الخدمات بحال اللي كيديروا الترونسبور، بحال اللي كيديروا الريستوراسيون، لوطيلري، هادو خاصين بلي سيرفيس. واخا كاين الناس اللي كيديروا الكوميرس، كيبيع ويشري، يا اما ان ديتايون مول الحانوت كيبيع اي حاجه، يا اما واحد ديستريبيوتور بحال مرجان، بحال اسيما، بحال اسواق السلام، يا اما ان غروسيست كيشري السلعه بالجمله اون غرو وكيبيع. المهم كيشري وكيبيع، كيجيب السلعه كما هي وكيعاود يبيعها كما هي وكيربحها واحد شويه الفرق بلا ما يدير عليها شي تغيير. دونك هادو الناس اللي كيتخدموا في السيكتور ديال الكوميرس. دونك كاين السيكتور ديال لي سيرفيس، السيكتور ديال الكوميرس، كاين السيكتور ديال لاغريكولتور، الناس اللي كيخدموا في الفلاحه، في الزراعه، في كيصاوبوا الحبوب، القطاني، الفواكه، تربيه المواشي، الاعلاف، كيخدموا في لاغريكولتور. كاين اسيدي السيكتور ديال الارتيزانا، الناس الحريفيه، هامو البلاغي، هامو اللي كيصاوب الفخار، اللي دونك هذا حتى هو قطاع ديال الصناعه التقليديه، السيكتور حتى هو. كاين سيكتور ديال الترونسبور حتى هو سيكتور، ولكن هنا حنا دخلناه في لي سيرفيس. كاين التيليكومونيكاسيون والمواصلات والتواصل، اتصالات المغرب الى غير ذلك. دونك نقدر انا ندير مجموع. وكاين السيكتور ديال لاندستري ديال الصناعه. دونك كاين مجموعه. وكاين لي بروفيسيون ليبرال. لي بروفيسيون ليبرال حتى هو سيكتور، بحال المحامي، بحال النوتير، بحال الفيدوسيير، بحال يعني اي واحد عنده واحد المهنه كيمارسها بوحدو. دونك هذه كانت لا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك. دونك شفنا لا كلاسيفيكاسيون جوريديك، شفنا بان لا كلاسيفيكاسيون جوريديك فيها لي زونتربريز بيبليك و لي زونتربريز بريفي. لي زونتربريز بيبليك قلنا فيهم سيمي بيبليك ولا بيبليك. لي زونتربريز بريفي كاين فيهم لي زونتربريز انديفيدويل، لي زونتربريز سوسيتير، وشفنا لي كوبيراتيف والتعاونيات الى غير ذلك. لي زونتربريز انديفيدويل قلنا بان كيكون ليكسبلواتون بوحدو هو اللي كاين تمايا، ما محتاجش يدير واحد راس مال الى غير ذلك. شفنا بان السوسيتير كاين سوسيتي دو بيرسون وكاين سوسيتي دو كابيتو وكاين صارل، وشفنا كل وحده اشنا هي شنو المعنى ديالها. دونك شفنا لا كلاسيفيكاسيون سولون لا تاي. دونك لا تاي كنقولوا واش صغيره، واش تري بيتيت انتربريز، بيتيت موين ولا غروند انتربريز. وشفنا كيفاش المعايير اللي كنحسبوا بها لا تاي، يا اما كنحسبوا بالليفيكتيف شحال من واحد خدام عندنا، ولا الفالور اجوتي ولا الشيفر دافير. وشفنا الكلاسيفيكاسيون ايكونوميك، يعني يا اما حسب هذيك اللعيبه اللي قلت لكم ديال سيكتور بريمير سكوندير تيرسيير، يا اما حسب لا نومونكلاتور ماروكان اللي فيها 9 سيكتور، وكل سيكتور فيه كل سيكتور عنده دي برونش، كاين 47 برونش. يا اما حسب لا ناتور داكتيفيتي، كاين الناس اللي كيديروا لي سيرفيس، الناس اللي كيديروا الكوميرس، الناس اللي كيديروا الاندستري، الناس اللي كيديروا الصناعه التقليديه، والناس اللي كيديروا لي بروفيسيون ليبرال. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذه لا كلاسيفيكاسيون ديال لونتربريز، ما نكونش طولت عليكم. تصنيف المقاولات طبعا ما يمكنش نديطايي كلشي، اللي بغى مازال يزيد يبحث في هذا الموضوع. جينيرالمون هادشي اللي كاين غتكون غير دي ديتاي كيخصو بكل تصنيف. دونك هذه هي لا كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز. كنتمنى ان هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده. تابوناو لاشين باش تستقبلوا المزيد من الفيديوهات في هذا الموديل ديال لونتربريز اي سون انفيرونمون، وبقاو معنا مازال مستمرين غدياتنا ان شاء الله، وكنتمنى لكم التوفيق.